نناقش في واحد الباب تكون ديال الجمعيات في المغرب والجمعيات المستقله والجمعيه التابعه. الجمعيات المستقله اللي كانت في البدايه وهي الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان وهي اللي غتفرع عليها واحد هذه، والجمعيه التابعه وبقرار حزبي وهي المنظمه المغربيه لحقوق الانسان واللي كانت تابعه اوتوماتيكيا للاتحاد الاشتراكي. كانت كذلك العصبه المغربيه للدفاع عن حقوق الانسان هي تابعه لحزب الاستقلال مباشره. هذه كاين. ثم كذلك كاينه الدوله اللي بدات تنبهات الدوله، راه ما تنبهات في التسعينات في الوقت اللي ولات التقارير ديالها للاسف خصكم تعرفوا. واحد العام كنديروا شوها ربما راه عاشها معايا الاخ رشيد ديال اليوسفي قدوري، هذا اللي صفات الدوله انه هو يجاوب على التقرير اللي كيطرحه المغرب في الامم المتحده. وهذا يوسفي قدوري كان هو الجلاد في درب الشريف. شي وحدين اللي غاديين ديال المنظمات الحقوقيه المستقله واخا كان ديك الباندا كتكون على العين وكذا، شي حد كان لابد في ديك الذكاء ديال المناضلين ديك الوقت كيشوف شويه بكذا شاف ديك الصوره ناض الاحتجاج رغم ان هذيك الاعتقال ربما قبل 84 وفي الثمانينات، وهذيك راه ما كانت شي 94 95 في الامم المتحده، واحتجوا نظموا المظاهره داخل الامم المتحده بان الوفد الرسمي يترأسه جلاد وكذا الى غير ذلك. الدوله فضلت هذا الجانب شنو كدير؟ دافع بمعنى ولا كيهرب من الانبساط في الجانب النضال الحقوقي. دائما راه الدولة ماشي سهلة، الدولة هي أداة للسيطرة على المجتمع. كتشوف كيفاش تكون شي انفلات في شي حاجة خاصها هي دير يا إما كتوجهها بالقمع، إلا دابا ولينا في واحد المجتمع ديال الانترنت ديال العولمة وديال ما يمكنش أنك دابا غادي يدير واحد يركل واحد هنا غير مخزني غادي العالم كله يشوفه. كتولي فضيحة. تحسين الصورة ديالها. كتولي فضيحة وهذه إيجابية. خاصنا نعرفوا كيفاش نوظفوه. حنا هاد الصوره ديالنا خصنا نعرفوا كيفاش كيفاش نوضعوها في المحافل الدوليه وفي كذا، وهنا كنولوا نحاربوا كنعرفوا كيفاش تولي ديك الذكاء في التقاط صوره اساسيه وتلاع كيفاش ديال اللي كتخرق حقوق الانسان سواء في المستشفى سواء حيت عندنا الخرق كاين كثير بزاف في الحي في الدراسه في الاداره، ولكن نعرفوا كيفاش وكتأدي وظيفتها اكثر من البيان واكثر من واحد العديد ديال الحويجات. علاش؟ ان الناس كيخافوا من الفضيحه ومن كذا لان كاين ارتباطات وكاين راه كيسعاو بينا وكيطلبوا بينا وكذا. راه ما نشوف السوريين اللي كاين دابا التحليل مساكن بين قوسين ماشي خصني نسحبها هاد الافارقه لان احنا منظمه حقوقيه ما خصناش حتى المفهوم يكون محدد. راه واخدين علينا فلوس صحيحه ولكن شنو كيوفروا لنا مقابل ما كاينش على اساس ان وفعلا كذا كاين كتشوف باش تعرف واحد ما تلقاهمش هكاك ولكن كيطلبوا يمشيو مساكن كذا. اشنو هي كتخسر في الوقت اللي ماشي خاصهم التطور، خاصهم دي فورماسيون، خاصهم سكن، خاص الاولاد يتسجلوا ان واحد العيد تزادوا هنا ولا غتشوف الانسان المغربي بلون اسمار وكذا مستقبلا. غتشوف عاوتاني الاختلاط ديال الزواج ديال كذا خاصو يحمل جنسيه راه مغربي فين ما كان كاع وتفضلت هذه الحروب ومشى غادي يجي هنا يصوت ويجي يترشح ويجي عنده الحق في التعليم خاصو يدخل المدرسه باش غدوم غدا غادي يولي عنده 16 سنه وما قاريش وكان في المغرب لانه لاجئ راه عنده الحق في التعليم عنده الحق في الصحه عنده. هذه خصنا حنا نعاونوهم فيها ودار جمعيه ديال الاصدقاء المهاجرين ماشي نجيو نعطوهم راه ما كافيش حيت اليد اللي كتشد راه ديما كتكون لتحت. وكما كيقول لك المثل تعلمني نصيد الحوت احسن ما تعطيني كل نهار حوته. الا خص المجتمع ولا يفكر هكا دار جمعيات وطنيه لمساعده او لاصدقاء هاد المهاجرين والدخول في نقاش مع الدوله بعد تبني في هاد ديال الهجره وبين الاختصاصات ديال الجمعيه الوطنيه راه اهتمام ديال الهجره كذلك المهاجرين حيت هاد الهجره قضيه بغينا ولا كرهنا سواء ديال المهاجرين ديالنا اللي لهيه وسواء ديال المهاجرين اللي كيجوا عندنا. هذا الجانب سي سعيد فعلا ان الدوله فطنات لي واحد الوقت دارت المؤسسات ديالها رسميه. قبل المجلس الوطني لحقوق الانسان كانت وزاره حقوق الانسان اللي كيذكروا الاخوان كان الوزير ديالها زيان واحد كان محامي وكان مهرج على كل حال دائما الطيار غادي في جهه وغادي في جهه. واحد العام باقي تذكر 92 ربما الله يشفي كان اعتصام ديال المعطلين ومشينا من هنا زرناهم كانوا في اضراب الطعام وتشديت معاه في المستشفى. غيجاوبني يقول لي فوزات كريمينال انتم كتدفعوهم انتم مجرمون وكذا وهذا ماشي وزير. دخلنا في مشاهدات الى غير ذلك. الدوله كتحاول تطورات مثل وزاره بحال شي نقطه سوداء كديري وزاره حقوق الانسان بمعنى كاين الخرق ديال حقوق الانسان فوالا هو تاكيد الخرق ديال حقوق الانسان وديال عدم احترام حقوق الانسان. واش كدير لي طورات دات مؤسسات ديال الوسيط ديال ولكن مؤخرا دات ديال حقوق الانسان ديال المجلس الوطني لحقوق الانسان شبه نص رسمي ونص
ليه مع اليسار ومع المناضلين ومع المواطنين مع كذا نصبر تابع علاش التعيين ديالهم ظاهر لا الامين ولا الكاتب العام ثم التمويل ديال الدوله حكومي بحال اكثر من وزاره او اوطور كيخدموا اوطور اللي شاده دكتوراه وشاده كذا كيعمل راه ملفات كذا كيتقاضوا راه ما كاينه الاخر كاين 8000 درهم من الفوق هذه الاجره الشهريه ديال الاوطور ديال كذا وديك الخدمات تما راه كاينه باك صاحبي راه ما كاينش شي حد هذا كله جاي بالشله ديالو من هنا ومن هنا ولكن كاينه اوطور ماشي عاوتاني ديك انت غتجي واحد ما عارفش راه ما يمكنش هذه راه ولكن على كل حال مقابلاش هي اللي فشات واحد الوقت واحد الاحتقان وفعلا وحتى ان باش تعطى الامين للمجلس الوطني للصبار الاستاذ الصبار ما سهلاش لان عرفوه الرجل المناسب كان مناسب لان كيفاش كيولي بحنكه وكذا لان راه فك النظام ديال البلاد بواحد الازمه جد كانت خطيره وواقع تذكر بمجرد التعيين ديالو راه فك المشكل ديال خريبكه اللي كانت ديال لا ذكرتي رشيد ديال الحطام واللي كانت وصلت زعما هذه الحطام منطقه وقفنا لها بالعين مجرده وحضرنا لها هذه شي واحد شهر وشهر ونص الاخ زهير والاخ رشيد وكانوا نديروا معركه لدرجه ان المشروع ديالهم مسائل كلهم كانت عند الملك المغرب هذه حطان هي اللي فيها الفوسفات بجنيبه اللي هذيك الدنيا كلها اللي هي اللي فيها الفوسفات تقريبا بعيد عليه واحد 10 كيلومتر 12 كيلومتر ما خداماش الناس ما كايناش طرق ما كاين والو مشات لهم الاراضي ديالهم تقريبا واحد 5 دراهم للخدام واحد البؤس واحد مساكن وراه واخدين معارك كثيره عبر الانترنت وكذا الى غير ذلك وكانوا متشبتين بتجربه ديال الاسفي فيما يتعلق بالتنسيقيه لمناهضه الفساد وكذا وجلسنا معاهم وحنا مازال كنحمل واحد الوعد ديالنا ووعد الحر ديالنا عليه باش نرجعوا عندهم ونجلسوا معاهم وكذا وكانوا مستعدين انه ياسسوا فرع ديال الجمعيه الوطنيه للدفاع عن حقوق الانسان وربما راه كيهيئوا الشروط باش غادي هذه كانت بدايه اول معركه كنفكها لهم الصباح ثانيا الاحتقال اللي جا قبل 20 فبراير كتذكر كل شيء لانه في هذه المرحله كان وفعلا ان الناس ماشي نفسات بحال التقارير اللي كانت كتعد كانت عيانه لان التقارير كيعرف الاخ رشيد وحضر فيها جوني وفليره التقارير ديال المغرب راه ماشي سهله تقارير رسميه وتقارير مضاده الجمعيه الحقوقيه راه اختصاصيه في التقارير ماشي التقارير ديال دويس ضرب هذا وكذا التقارير كنديروا نيت فعلا حول حقوق الانسان في المغرب كنعتمد فيه على العمل المباشر ديالك كنعتمد فيه على التقارير الفروع كنعتمد فيه على الاعلام راه يومي كيخرج لنا هذا كيخصو كيتمقص كاع كل ما يتعلق بالانتهاك ديال حقوق الانسان كيتجمع وكيبقى في الاخر كيعطي الفريق عمل اللي عندك وكيحاول يدير الوفيات في السجن الاعتصامات العدد ديال المسيرات الاحتجاجيه التفريق ديالها الانتهاك ديال حق ديال الشغل ديال التوظيف ديال الاطفال ديال كذا ومؤخرا هي ديال الخادمات اللي ديال 16 سنه وكذا اللي هذه راه وصمه عار كبيره اللي ما خاصش يسكت عليها واخا يقول لك شي حد راه ما خصكش هذيك بلاصتهم في المدارس في حقهم في التعليم في واحد العديد ديال الحوجات الحق في الحنان كأبوه الحق ديال المراهقه اللي الانسان كيعرف واحد التغيير بيولوجي وغيره اللي خاصو ان تفجير الطاقات ديالو كدي على اساس نقول له راه غتخدم عند الناس وحكا ما غيبقاوش ينعسوا في الكوزينه ولكن غادي يعطوك مانطا في بيت هذه راه خطير هذا الشيء وهذا الحوايج نسمعوا به فاجى المجلس الوطني لحقوق الانسان انه شبه رسمي وشبه كمؤسسه يدعي ظاهرها مستقله وباطنها رسميه لانها كتمول من هذا الى غير ذلك من طرف الدوله وغيرها ولعبت واحد الدور في محاوله امتصاص هذا السقط هذا وغيره وكذلك التضييق على المنظمات الحقوقيه المستقله وذات المصداقيه.